احذر من عدوك مرة ومن صاحبك 1000 مرة. حكمة قديمة جسدت جريمة النهاردة. الست اللي في الصورة دي بتقطع جارتها وبترميها للكلاب الضالة، وكانت فاكرة انها بالطريقة دي هتفلت من العقاب. وما اكتفتش بكده، دي كمان كانت بتدور على جارتها مع عيلتها، وبتاكل مع اخت الضحية في بيتها، وهي اللي قتل اختها وجارتها على طريقة السفاحين. وداد بتقتل جارتها وبتقطعها إلى أشلاء وبترميها في الأراضي الزراعية والأماكن المهجورة. كانت متخيلة إن الكلاب الضالة هتاكل جثتها وهتخفي جريمتها. جريمة بعنوان اقفل باب شقتك واستخبى من جيرانك واصحابك وولاد حتتك. تبدأ الحكاية شهر إبريل سنة 2024 في قرية نجع كفر عبود بمحافظة الفيوم، في واحد من البيوت الريفية البسيطة. بتسكن واحدة ست اسمها عائشة محمد الصاوي، عمرها 72 سنة، ربة منزل. جوزها متوفي وولادها متجوزين وبيترددوا عليها من وقت للتاني. الست عائشة كانت متعودة انها تخرج يوميا تقعد قدام بيتها مع جيرانها، لانها ست طيبة ومعاملتها جريمة ومحبوبة من كل جيرانها. وفي يوم الست عائشة ما خرجتش من بيتها زي العادة بتاعتها. ساعتها الجيران بتخبط عليها علشان يطمنوا عليها، لكن محدش بيرد عليهم. وقتها الجيران بتقلق على الست عائشة لأنها ست كبيرة في السن، فممكن يكون حصل لها حاجة أو اتوفت. وكان الحل الوحيد علشان يطمنوا على الست عائشة إنهم يتصلوا بولادها. ولما بيحضر ولادها بيفتحوا الشقة، وساعتها ما بيلاقوش الست عائشة موجودة فيها. وقتها بيروحوا يسألوا عليها معارفهم وقرايبهم، وبيدوروا عليها في أي مكان ممكن تكون راحت فيه، لكنهم برضو ما بيلاقوهاش. وقتها ما كانش قدامهم غير إنهم يروحوا يقدموا بلاغ باختفاء والدتهم في اسم الشرطة، وبينزلوا صور ليها على مواقع التواصل الاجتماعي. وبيعدي 3 أيام ومفيش أي أخبار عن الست عائشة، لحد ما بيوصل بلاغ لمركز الشرطة من مزارع بيقول إن لقى في أرضه الزراعية أشلاء آدمية، وإنه خايف من المسؤولية. وبيتحرك فريق من المباحث لمكان البلاغ للتحقيق في الواقعة دي. بيتم نقل الأشلاء الآدمية لمشرحة مستشفى الفيوم العام، ومع مراجعة بلاغات التغيب خلال الفترة دي بيلاقوا بلاغ تغيب لواحدة ست بنفس مواصفات الأشلاء الآدمية، وبيستدعوا ولادها واللي بيأكدوا إن الأشلاء دي تخص والدتهم الست عائشة المسكينة الضحية. ساعتها ولادها بيأكدوا إن والدتهم كان عندها دهب، لكنه ما كانش موجود وقت ما بيلاقوا أشلاءها البشرية. الدهب ده كان عبارة عن دبلة وخاتم وحلق. وقتها رجال المباحث بدأوا يحققوا مع جيرانها وقرايبها وأي شخص ممكن يكون ليه علاقة بالقضية. وبتكثيف البحث بتكتشف رجال الشرطة إن اللي ورا الجريمة دي واحدة ست جارتها اسمها وداد، عندها 50 سنة، ربة منزل. رجال المباحث لما بتستجوب وداد بيبان على ملامحها الخوف والتوتر، وطريقتها بتخليها مصدر شك لرجال الشرطة. علشان كده بيحجزوها لحد ما يراجعوا كاميرات المراقبة اللي في محيط بيت الست عائشة، وكمان كاميرات المراقبة اللي حوالين الأماكن اللي لقوا فيها الأشلاء البشرية. وهنا بتظهر وداد وهي داخلة عند الست عائشة، وبعدها بحوالي ساعة بتخرج وهي شايلة شوال ومتجهة بيه ناحية الأرض الزراعية. لما بيواجهها رجال المباحث بتسجيلات المراقبة بتنهار وبتعيط، وهي بتقول إن الطمع والشيطان هما اللي سيطروا على عقلها وخلوها تعمل الجريمة البشعة دي. وبتكمل وبتقول عائشة جارتي وصاحبتي، وكنا دايما بنقعد مع بعض، وبتزورني وبزورها، ومفيش مرة دخلت بيتها غير وأكرمتني. كانت كريمة وطيبة. بالكلام ده بدأت وداد اعترافاتها. وداد بتقول إنها تعثرت ماديا لأنها كانت مستلفة مبلغ مالي وعليها وصولات أمانة، ولو ما كانتش سددت المبلغ المالي اللي عليها كان هيبقى مصيرها الحبس. ساعتها أول حاجة بتفكر فيها هو دهب الست عائشة، وبترسم خطتها. وبتخرج وقت صلاة الفجر من بيتها وبتعدي على الست عائشة في شقتها، وبتاخدها معاها وبينزلوا يصلوا الفجر. ولما بيخلصوا صلاة وهم راجعين وداد بتقول للست عائشة إنها عاوزة تشرب معاها كوباية شاي، لأنها عايزة تتكلم معاها في موضوع.
وداد استغلت إن الست المسنة قاعدة في شقتها لوحدها. الست عائشة رحبت بوداد جدا واستقبلتها بحسن نية في بيتها، لكن وداد ساعتها بتستغل مرض الحاجة عائشة وكبر سنها، ولما كانت واقفة علشان تعمل لها الشاي بتيجي من وراها بسكينة المطبخ بتطعنها في ظهرها وبتذبحها في وقتها. وداد من جبروتها قطعت جثمان الست عائشة وحطت الأشلاء جوه شوال، ولما بتتأكد إن الشارع فاضي بتخرج بالشوال ناحية الأرض الزراعية وبترميها هناك، وكانت متخيلة إن الكلاب الضالة هتاكل الأشلاء البشرية، وبترجع بيتها وبتمارس حياتها بطريقة طبيعية. ولما بتعرف إن الجيران بتدور على الست عائشة بتكون أول واحدة بتدور معاهم، وكانت قاعدة مع أهل المسنة الضحية في الليلة دي، وبتاكل وداد مع أخت الست عائشة وهي قتل أختها بكل قسوة وعدم إنسانية. بالرغم من الجرائم اللي من النوع ده بتتكشف بسهولة، إلا إن أغلبية الجرائم بتكون بنفس الشكل والأسلوب. بيظن الجاني إنه بتقطيع جثمان الضحية إنه كده أخفى آثار جريمته الدموية، وإنه هيفلت من العقاب، وإنه حياته هتمشي بصورة طبيعية. تنزل وداد آخر جلساتها في محكمة الجنايات وبتحكم عليها بتحويل أوراقها لفضيلة المفتي. تفتكروا إيه سبب انتشار الجرائم اللي من النوع ده؟ استنى أعرف رأيكم في التعليقات. ما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية، وأشوفكم على خير.